شنو انت دوشمتي؟ يما فدوى الضحكة الحلوة. حياتي، شو ما خابرتيني اليوم؟ حياتي، نسيت اقول لك. شنو شكو؟ ما عنده رصيد مخلص. ما عندك رصيد؟ هسه دزلك 2000. شنو؟ شنو؟ اسف حياتي، هسه دزلك 10. فوديتك. هسه دقايق ويوصل لك كارته وال10، اصير لك رصيد حياتي. شو تأخرت الحبيبة؟ شو وقت تجي؟ مشتاق شوفتك حياتي. شو وقت؟ هي قالت لي هنا، ادري هنا. وينها؟ وينها؟ اريد اشوفك ما مصدق. لك هلا ابو جويده. هلا. لك هلا. هلا كاظم. ايش بيك؟ شلونك؟ ايش بيك؟ جاكم. ايش بيك؟ ترى وايد ضج عندنا صاير. مو وقتها، فلتوا يلا بسرعة. شنو السالفة؟ شنو انتم معي؟ فلتوا اذا تحبون فلتوا. كظومي شفناك قاعد، اجينا انا وعلاء وقلنا خلينا نقعد يمه. لا شنو طردتنا انت؟ شو طردنا؟ شو طردنا؟ عقيل اذا تحبني اخذ علاء وفلت. اما حبتك حيه هسه شنو؟ هي بعد ما خلفوك المصطبه؟ لا مو هذا. مو عندي شغله مهمة بداعتي. شنو يا شغله؟ شو عندك؟ لا تحرجوني. تقول لي شنو يا شغله؟ شنو؟ حرجك. منتظري الحبيبة. لوك لك عين ما تبطل سوالفك انت، ما تقول لي كم وحده واحد ولا وحده شايفين، اليوم نريد نشوف بعين. زين اقول. حلوة؟ تخبر. لا شرفك ايش قد صار لك تحبها؟ صار لي علاقة وياها سنتين، تموت علي. تصرف علي. تصرف عليك؟ زين شايفه؟ شايفه؟ اقول له طلعاتنا طباتنا وداعتي. لك شنو؟ لك بتطور العلاقة. تصرف علي كلها كارتات. متطورة. هاي الملابس كلها من عندها. هسه شو تريد انت حميت علينا؟ شو تريد؟ هسه اريدكم تفلتون. لا كاظم، احنا اخوان كاظم. هسه مرت اخونا شو نريد منها؟ ابداع تفلتون. مرت اخونا. زين يلا روح. لا عقيل روح. خابرني اياها، اذا قريبه نروح. تجي نروح بس نشوفه بس نروح. يعني هذا حله؟ ايه اذا عجوز تاخر، عجوز ضربك بوري مثلا. يجوز عمي عقيل وكل ما راد علينا. يعني قفلت على القضية؟ يلا ولا تحرجوني. يعني اخابرها وهذه تفلتون بسرعة مو؟ هسه تبغى نروح؟ يلا يلا خابر خلينا نشوفه. الحب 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 الحب. اذا انت الرقم السري مال تليفونك ما حافظه ما تقول لي. الحب الحب كاتب عليها الحب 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 الحب. بس فلتون راسا خوش؟ طبعا. okay؟ تفلتون بساحة. افتح speaker خلينا نسمع صوتها، خلينا نسمع صوتها. حساسية.